حبيبي انت مأكد انك تعرف تصلحها؟ طبعا يا قلبي ولو. حبيبي جيب مصلح. يا عمي بعد في الموتير بس بشيله. شو هيدا؟ يي قلت لك انها بتبلع الكلسات. كلسات وكنزات. وكنستك قلت لك ما طارت عن المنشر، ما صدقتني. تفضل قلبي هذا الموتير بس بدي منك تنظفيه شوي وتعي، انا بكون خلصت هالكم شغله انت نظفتيه وجيتي. اوكي حرجع لك يا جديد. يا اتكل على الله. حبيبي خلصت. شكرا يا قلبي. يلا بس بنجمع الموتير ورجع تخلانج. مأكد؟ طبعا. انت مأكد انه حيمشي الحال؟ ايه بس اصبري شوي. اما ليش فقعت الغساله؟ قلت لك جيبها مصلح ما صدقتني. ليش مصلحين وانا موجود؟ بس انت قولي لي كيف نظفتي هالموتير؟ نيفته وغسلته. ليش لا يبقى الله يوفقنا. غسلت الموتير؟ الموتير غسلتيه بالمي؟ الله يبقى راسك بده يغسل بالمي. مش هيك فقعت بوجهنا. لا بتضحك علي.